ما قيمتي إن لم أكن لك خادما وأكون في الدارين تحت لواك أنت الحسين. أنت الحسين وكل من فوق الثرى أعماله مقرونة برضاك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد أشرف الخلق أجمعين. السلام عليكم أحبتي مشاهدي قناة الإمام الحسين الفضائية الثانية ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم وحلقة جديدة من برنامج أصول الرثاء على الهواء مباشرة. هذا البرنامج الأسبوعي الذي نستعرض فيه ونبحث فيه بالبحور الشعرية والأوزان والقراءات لقصائد المنبر الحسيني المعروفة وغير المعروفة. هذه الليلة أنا وأنتم قبل أن نبدأ في أي كلام وأي حوار ونتوجه أنا وأنتم بزيارة قصيرة لمولانا أبي عبد الله الحسين وأخيه بالفضل العباس. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليك يا مولاي يا قمر العشيرة يا أبي الفضل العباس ورحمة الله وبركاته. السلام على ولي نعمتنا وشفيع ذنوبنا مولانا صاحب العصر والزمان. عجل الله لك الفرج يا مولاي وعظم الله لك أجرك باستشهاد أمك فاطمة الزهراء في هذه الأيام الرواية الثانية، ونحن مقبلين على الرواية الثالثة. وكذلك في هذه الليلة غدا إن شاء الله لدينا مناسبة حزينة على قلوبنا، ألا وهي استشهاد مولانا القاسم ابن الإمام موسى بن جعفر الذي هو من أبواب الحوائج لله وعنصر وبرعم من براعم الشجرة النبوية المحمدية. هذه الليلة مخصصة أحبتي لقصيدة الميمر. الميمر من القصائد التي يتغنى فيها الرواديد والمنشدين بكل الأطوار. قصيدة مرموقة وجميلة ولها ألحان عظيمة، تقرأ نعي وتقرأ لطم وتقرأ حتى بعض الأحيان تقرأ كقعدة، تقرأ كشور، من سلاسة النظم يعني الشاعر يستطيع أن يضع فيها ما يضع لتعدد يعني يقدر الشاعر أن يتناولها في جميع المجالات في القصيدة الشعرية. في اللطم يمكن أن تكون ميمر مذيل وغير مذيل وغير ذلك كثير. نسأل الله بحق محمد وآل محمد أن توفق في هذه الحلقة لنأخذ أكثر وأوسع المواضيع حول هذا البحر الشعري بحر قصيدة الميمر. أترك إن شاء الله تفاصيل لضيفي في هذه الليلة العزيز على قلوبنا، ولكن قبل ذلك نذهب إلى الأمثلة. مثالنا الأول لقصيدة الميمر، وتقريبا الطور هذا اللي قرأ أعتقد هو أول واحد قرأ بهذا الطور يعني بهذا اللحن هو المرحوم الخالد حمزة الزغير رحمة الله على روحه. وإن شاء الله أستاذ حيدر ركاب المخرج محضر لنا الأمثلة إن شاء الله يمه وسباق في هذا الموضوع ومبدع إن شاء الله. نسمع المثال الأول للمرحوم حمزة الزغير طريقة الميمر الاعتيادية. من بين إبراهيم القوى عدل البيت، من بين إبراهيم القوى عدل البيت، ثبت حجر أسعد وسر التثبيت، سر حدار ولو خذت بحر اختليت، عقلك يعرف لو كان متمسك براعي، سر الخليل وحكمته برهانه، وجدان الاسلام انطوى وجدانه، لو ردت تعرف علته وعنوانه، نور الويله يدليك وامشي بصفات النية. انا الشعر اجيب الحاج كاظم من دور كربلاي. نور الولاية يدليك بالعاقبة القدسية. الله أكبر على هذه القصيدة. أنا أدعو المشاهدين أن يسمعوها اللي ما سامعيها، اللي ما فيها
معالم وفيها من والله العظيم كنوز، وكأنما نطق لسان الوحي على قلبي المرحوم كاظم منظور الكربلائي أمير الشعراء رحمة الله على روحه، بالأبيات التي نزلها في هذه القصيدة اللي هي من بنى إبراهيم القواعد للبيت. المثال الآخر وهي مستحدث يعني مخضرم بين الزمن الماضي والحاضر، يقرأ أيضا ودائما تنقرأ في بداية اللطم، يعني قبل القصيدة الأساسية، قبل القصيدة الرئيسية، تعتبر فتحة عزاء احنا نسميها. المثال الثاني، واعتقد اختارنا مثال لخادم الحسين الملا جليل الكربلاء أبو محسن، نشوف شو محضر لنا أستاذ حيدر. من واقعة الخندق تشوف البرهان، من واقعة الخندق تشوف البرهان، عمري بن ود لما نيزل للميدان. بارك الله بارك الله بالنشامة مأجورين. من واقعة الخندق تشوف البرهان، عمري بن ويد لما نزل للميدان، ظل يسرح ويمرح يقبل الشجعان، يرتجز وبصوته يصيح هالحارب من يدناها، يرتجز وبصوته يصيح هالحرب من يدناها، جوف الحناجر بلغت قلوب الجيش، وانخطفت ارواح الزلم تعرف ليش، عمرو بن ود لاقاها وحرمها العيش، بالحرب ينعد بالاف للزلم لو لاقاها. لكن رد عليه أمير المؤمنين وكانت المصيبة. القصيدة جميلة وكأنما قصة معركة الخندق كانت للأستاذ جابر الكاظمي، تحياتنا له وتحياتنا لأبو محسن خادم الحسين ملا جليل الكربلاء. المثال الثالث أيضا لسلاسة هذا البحر الشعري وجماليته وما ينظم به، يكتب حزن ويكتب رثاء ويكتب شجاعة. تقريبا يعني البرنامج القصيدة تقدر في أي الأوضاع تخلي في أي المصيبة كان أو رثاء أو فرح، لسلاسة هذا البحر وسهولته وباستطاعة الشاعر المبدع أن يبدع في نظمه، وهناك أوزان كثيرة له. نسمع المثال الثالث، شوف شو محاضر لنا أستاذ حيدر الركابي. كل المصايب تنسي، كل المصايب تنسي، وحسين باقي مصابه، وحسين باقي مصابه، كل المصايب تنسي، كل كل المصاب وحسين باق شقد بالدهر صارت مصايب يا ناس، بس مو مثل يوم ابو اليمه وعباس، بس مو مثل يوم ابو اليمه وعباس، يوهني العظم يوم ويشيب للراس، كنا يبه قبالتون كل عيني له سجابه، كل المصايب كل المصايب تنسي وحسين باقي مصابه. عندنا المثال الأخير، هناك أمثلة كثيرة طبعا، لكن ذني المشهورة أكثر على المنبر الحسيني،
الميمر بدأ يشطروا، يسمونه ميمر مشطر، باعتبار به مقاصير تنزل بعد 3 أشهر بالبداية، وهناك مقاصير تنزل جمالية للميمر وأكثر تفاعلية أيضا في اللطم، ويقرأ نزال ويرجع للربط. طبعا دائما ربط الميمر يكون على أنواع، من المفتون، وكذلك فتحة العزة يكون يعني فتحة العفو مستهل القصيدة يكون مفتون، أو يكون من الدامستاني، عفوا الدابستاني. هناك فرق بين الدامستاني والدابستاني طبعا. المفتون مثل ما يقول يا حسين دين الإسلام باسمك تعلى شانه، هذا يسمونه المفتون اللي يكون دائما مستهل وربط بيت الميمر. نسمع المثال الرابع المشطر، واختاريناه اعتقد لضيف الحلقة السابق من اياد النصراوي حسب الطلبات من عنده. شوف استاذ حيدر شو محضر لنا. اللي راح اقربي مني التراث الاولي، طاري الذي راح اقربي مني التراث الاولي، حمزة الزغير حنيت وحبيت أعيد امجاد، حبيت أعيد امجاد، اشكي ثور عاشرنا، اشكي ثور صاحبنا، بس إلي حسين بالشدة صاحبنا، اشكي ثور عاشرنا، اشكي ثور صاحبنا، بس إلي حسين بالشدة صاحبنا، أبساط مثالي بكربلاء صاحبنا، أبساط مثالي بكربلاء صاحبنا، قال العالي يا كل هالي قدمك لي أنا راجع إلي، قال العالي يا كل هالي قدمك لي أنا راجع إلي، نتشوفك الناس تقول ضحى بعز ولاده. أحسنت وبارك الله بكم. نسأل الله بحق الزهراء القبول من اياد النصراوي المبدع، وتحياتنا له وللشاعر. أحبتي، بعد هذا الوقت الذي أخذنا به الأمثلة، المرحوم حمزة الزغير وملا جيل الكربلائي وملا اياد النصراوي، وكذلك هذه الأمثلة أوضح وأكثر الأطوار التي تقرأ بها الميمر في المنبر الحسيني، وهناك أيضا أطوار كثيرة لكن هذه الأبرز. إن شاء الله فاصل ونعود أنا وأنتم لنرحب بضيف الحلقة حتى إن شاء الله يشرح لنا بعد أكثر عن الميمر، عن البحر الشعري ومن أين أتى، شنو أولوياته من الرجالات التي اشتهروا بقراءة هذا البحر الشعري. فاصل ونعود إليكم. أجمل الترحيب بكم مجددا أحبتي، وبرنامج أصول الرثاء وعلى الهواء مباشرة، وإن شاء الله ننتظر اتصالاتكم أيضا والهواتف في أسفل الشاشة.
وأنا وأنتم نرحب بضيف الحلقة هذا اليوم خادم الحسين الرادود الحسيني المبدع محمد جلاوي. أهلا وسهلا بكم. أهلا وسهلا بك. الله يحفظك، أنت الشرف يا حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. أولا أقدم التعزية إلى مولاي أبو صالح صاحب العصر والزمان عجل الله فرجه الشريف بهذه المناسبات التي مرت علينا، وهي ذكرى شهادة مولاتنا الزهراء عليه السلام الرواية الثانية. ومثل ما ذكرت بداية الحلقة باكر استشهاد القاسم سلام الله عليه ابن الإمام موسى بن جعفر سلام الله عليه. نسأل الله أن يديم علينا هذه النعمة، نعمة الخدمة. شرف إلي أنه أكون بصحبتك أبو علي. الله يحفظك، الله يسلمك. إن شاء الله مجالسك عامرة هذه الأيام. شكر لله، الحمد لله. الحمد لله والشكر. ملا تريد نبذة مختصرة عن الميمر؟ أنا كنت الحلقات السابقة أتكلم عن الميمر وكذلك أسأل الضيف الكريم، لكن طلبات المشاهدين يقولون خلي الضيف هو يحكي، يعني هم ظاهر المشاهدين يقولون مرتبكم بعد. هو التعاون إن شاء الله تعاون مطلوب. الله نسمع من عندك نبذة عن الميمر بعد يعني حسب ما نقلوه اللي أساتذة اللي يسبقونا بهذا المجال بأنه الميمر من الأوزان القديمة، ويقولون أقدم من الأبوذية. صحيح. ويرجع يمكن للزمن الآشوري أو كذا. يعني يمكن من الرجز، وزن الرجز، بحر الرجز العفو. نعم. تفعيلته مستفعل مستفعل مستفعل. نعم. اللي يعني مشهورة هاي. يعني مثلا ثلاثة، مستفعل ومستفعل ومستفعل، أو مستفعل ومستفعل ومفعول، والثالثة أيضا موجودة. أحسن. وبيت عدة تراكيب. نعم. من ضمنها الرباعي والخماسي والمشطر. أحسن. اكو الصحولة او القافيتين ذو القافيتين. نعم. أحسن. الله يحفظك. ويعني هواية اكو مصادر تحكي عن الميمر. نعم. يعني كون هو لانه من الاوزان القديمة، ويقولون اصل الكلمة محرف من كلمة مامر. هذا بالشعبي من بدل الميمر. يعني حسب ما يقال بانه الميمر اصل الكلمة مامر، يعني شلون الاستفهام او كذا. هي اخذوها اعتقد مداخله، يعني يمكن هي القصيده بدت من قصيده عن الميمار وعن الميمار وعن الميمار اللي اشتهرت بالبدايه كاغنيه يعني، لكن خدمت الحسين، وبعد ان داولوا هذا البحر الشعري في اماكن عديده ودخل في الخط الحسيني مثل ما دخل الموشح وغيره، بدأوا ينظمونه على هذه الطريقه. صح. احسنت. هو اللي همنا اللي يعني اللي تقريبا اللي نعرف من خلاله. أنا حسب يعني جزء اللي أنا سمعته. نعم. اللي نعرف هو عن طريق المرحوم كاظم الله يرحمه، كاظم منظور، والمرحوم حمزة الصغير. صحيح. اللي كان يقرأ مثلا ما شاء الله كم لحن هو ينقرأ. والميمر هم مثل ما تفضلت من الأوزان السهلة، واللي يعني اللي يسمعها يحب يسمعها بعد. صحيح. لحد الآن قصيدة الميمر مؤثرة. لا حتى المجالس هسه جاي يطلبون نعيد. في كربلاء هسه لها ثقل يعني. لا في كل مكان. اغلب المجالس. كل مكان يعني هسه وين ما اروح مثل مجالس ملا لو شوط كربلائي لو ميمر. الله. اي. نسمع ميمر هسه احنا نطلب منك طلب ميمر. اقرا لك ميمر اللي مثل ما تفضلت في البدايه قلت مشطر. يلا يا الله. لاخونا وعزيز سيد زيد الفحام. حياتنا سيد زيد. يلتستمع يجري الدمع ما ينجبر كسر الضليع إلا بظهور الموعود من يضارب فقاره. هو مشطر ومجنس بعد تدريته. ما يشفى ضلع الحسن يعلمها تشكيل أبوها المصطفى يعلمها لو جمع أنصار الويلي يعلمها يوفي الوعد شبل الأسد ثار الضليع لازم يورد ثار ويرد
بضيعفين هيهات تريك ثاره هيهات تريك ثاره. احسنت أحسن الله وفق ان شاء الله. بعد عندك معلومات عن الميمر لو يعني اللي جمعته هذا الله اللي جمعته هذا بعد يعني هو اكو هواي له تخريجات هذا الاسم. يقول مره يقول جي استفهام ايه ميمر نعم من مثل ما قلت لك مامر، واكو لا يقول هل مر من استفهام من استفهام أي. نعم. اي فيعني انه هواي له تخريجات. الله يحفظك. طبعا هو النظم كذلك بعدة طرق، حتى في القصائد اللطم بالابيات استخدموه بعدة طرق، استخدموه فقط ابيات ميمر، استخدموه ميمر مذيل، استخدموا ميمر مجنس مثل المثال اللي قرأه الملا حاليا. احنا ما كان عندنا مثال نقدم له يعني باعتبار ما بحثنا بهالموضوع. ايضا الميمر يكون مجنس ابياته اشطر نفسها مجنس وكذلك مشطر، يعني ميمر مجنس ومشطر بنفس الوقت. لذلك هو قلت لك سهوله لا هي اضافه حلوه الميمر. اي التجنيس التشطير صار هذا اعتقد بهالوقت يعني احسنت. لا جديد اي هذا جديد يعني صار 2 3 بدا او اكثر احسنت بشغله التشطير والتجنيس. ملاتي بالجنوب او بالاماكن اللي اعتقد ما سامعين الميمر كثير، بالذات هاي الشباب حاليا عندنا المجالس، شلون يصير تقبلهم للميمر؟ انت قرأت ببغداد وقرأت محافظات جنوبيه كثيره، انت هم انا طالع مكانات وقارئ ان شاء الله حفظك. اكو مكانات يستصعب اللطم الثقيل، لانه اللطم الثقيل هو هسه بدا الشعب. نعم الحمد لله اكو عالم هسه بدات تستقبل اللطم الثقيل. لكن بدايه الامر انا قارئ مكانات مثلا قارئ الميمر او الشوط الكربلائي. نعم ما يقدر مثل ما نقرا بكربلاء. زين ما حتى ما يقدر ينزل. شلون كنت تقرا على نفس طوره تبقى وتبدل؟ على نفس طوره اقرا بس احاول شويه اواكب الحدث اللي انا بيه. لازم شويه اسرع احسن حتى يقدر يلطم وياي، لانه اذا قرأته ثقيل شيء ينزل وشيء ما ينزل. فانت تسرع على مود يصير اللطم اللي انا يتعلم، بس هم يستقبلوا ويحبوا. اي طبعا يعني يقولوا الملا اذا مجلس ثاني بعد هم تريد تقرا ميمر ان شاء الله. الحمد لله. ايش تقرا بعد اطوار الميمر غير هذا الطور؟ يعني اكثر شيء نقرا هو هذا المشطر، خاصه اذا كان نزله. فتحه عزة تقرا؟ فتحه عزة اقرا باي طريقه؟ اكو مثال كان لك سمعته. اي حلو هاي الطريقه نسمع منه. يستقبلوها. ما ان القصيده ما يعني ما عندي بس اكو عندي ميمر العلاء عبد الحسين الكربلاء الله يحفظه، تحياتنا. يقول يا ابن الغطارف يا حيد زم رايتك وانشر. هذا الميمر الطبيعي. الميمر الطبيعي هو اقول لك انا قصدت لك على الطريقه اللي تقراها بها، مو يعني القصيده اللي قرأتها. الميمر طريقه. نعم اللحن قصدك اللحن؟ اللحن يعني اذا اغيره على المقدمه خو بيجي هو الحان. احنا نريد نسمع ان شاء الله. يا ابني الغطارف يا حيد زم رايتك وينشرها. يا ابني الغطارف يا حيد زم رايتك وينشرها. زمرايتك خلها بحار وبتحدي العيس. خل سيفك بكل جمجمة اليوم يجيس. وقطع نسيل أهل الكفر والتدليس. وأهلك يا بعد أهل اليوم سل سيفك وبشرها. أحسن. هاي طريقة اعتياد، عندك طريقة بعد غيرها؟ لا ما شاء الله. وقلت لك سهولة الميمر يجي هواي الحان. حتى اكو ذاك الميمر انت تفضلت به البدايه ما يجي بالبدايه مستهل، هو كله ميمر. كله ميمر صح. كله ميمر. يعني مثل اكو قصيده بعدها مشهوره يا نفسون بعد الحسين هوني وبعده لا كنت او تكون. هات نقرا ميمر صح. نقراها مقدمه طريقه الميمر. طريقه الميمر نقراها. يعني
يا نفس من بعد الحسين هوني وبعده لا كنت أو تكوني. بعد هذه الطريقة المشهورة. اي هو باعتبار رجز، هو الميمر جاي من الرجز، ورجز بالقريض وهذا بالشعبي. ملاتي بالنسبة لقصيدة الميمر إذا دخلت بأبيات اللطم، أنت تعتقد عندك مثال؟ ما عندك مثال؟ ما أعرف يعني شلون هسه احنا عندنا مثلا أبيات القصائد الكاظم منظور منها مثلا يا أهل تضيعوني بسجن تلقوني، أبياتها ميمر مذيل. الميمر المذيل مجرب أعتقد قاري، لابد قاري. أنا قاري. أي قارئ قصيدة طبعا هي ما تحضرني، بس أنا قاريها بالرميثة للإمام المهدي سلام الله عليه. الإمام المهدي سلام الله مع الأسف ما تحضرني. اي هذا الوزن قاري المذيل تكون جدا جميله. مثال على الميمر نقرا المشاهدين الكرام. يعني شوف من سلاسه الميمر قرينا حزن، قرينا شجاعه، قرينا نخوه الامام المهدي، راح نقرا رثاء او نقرا مثلا مقارنه او اي شيء يجي بهذا، مثل يا حسين، مثل عفوا كل المصايب تنسي وحسين باقي مصاب. ايش قد بالدهر صارت مصايب يا ناس، بس مو مثل يوم ابو اليمه وعباس. يوهن العظم يومه ويشيب للراس، وكنا يبقى قبالة هون وكل عين له سكابه. والشاهد بحكي اقول القران، حسين اللي بكى انبياء الرحمن. ادم بكى وبخدوده صار النهران، ادم بكى وبخدوده صار نهران. والنوح خامس بسمار ينزف دمه من صوابه. الله. ابراهيم من بردت له نار تلهب ناح، وتذكر نار خيمه زينب. سلام. ابراهيم من بردت له نار تلهب ناح، وتذكر نار خيمه زينب. والعطش قلب حسين اصبح ينحب، ونيران قلب العطشان ديك تشب لهابه. وموسى على روحه خايف ويترقب، وحسين خايف طلع لجل المذهب. عاف الديار ولجل دينه تغرب، ورد غربة الدين دماه وتخلد بأسبابه. عفوا وتخلد بأسبابه. والباري عظم شان كبش إسماعيل، الذبح العظيم حسين شبه التنزيل. وهذا الأمر بيحدثه جبرائيل، واصبح ذبيح الله ينوح للمندفن بخضابه. وكذلك فالميمر قصيدة عظيمة، قصيدة جميلة، مثل أقرانها خلينا نقول التجليبة والموشح وأسماهن والبحر الطويل لسلاسته وجماليته، ويقرأ بعدة أوزان، منها النزال ومنها فتحة العزة ومنها كذلك متوسط ومنها اللطم، توضع في أبيات القصيدة الجوابية، وكذلك يقرأ شور ويقرأ نعي من القصائد إذن المهمة في المنبر الحسيني. إن شاء الله أنا وأنتم نذهب لفاصل، وإن شاء الله أستاذ حيدر محضرنا ويانا إن شاء الله. نذهب لفاصل إن شاء الله ونعود لكم إن شاء الله. انتظرونا أحبتي. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، والعن أعداء محمد وآل محمد، والعن أعداء فاطمة. واشهد اللهم إننا نوالي من والى فاطمة، ونعادي من عادى فاطمة، ومن رضى بظلم فاطمة، ومن شك بمصيبة فاطمة. نسأل الله بحق الزهراء أن يوفقنا لخدمة الحسين ومنبر الحسين. ومجددا أرحب بكم وبرنامج أصول الرثاء، ونحن ننتظر اتصالاتكم على الهواء مباشرة على الأرقام الموجودة في أسفل الشاشة. وعودة لضيفنا هذه الليلة الرادود المبدع خادم الحسين ملا محمد جلاوي. أهلا وسهلا بكم جدا ملا. الله يحفظك وعلي. ملات احنا عندنا الوقت مفتوح بعد نسمع من عندك اللي نريد لفاطمة الزهراء سلام الله عليها، وهي أيام المصيبة نحتاج من عندك قصائد نريد نسمع. احنا اليوم طماعين بكم بصوتك. تشرف الله يديمك ويحفظك. ونحن في عبق كربلاء. ايش راح تهدي لنا لمولانا ابي عبد الله بالفضل العباس والمشاهدين؟ سلام الله عليك. سلام الله على ابو فاضل. والله أنا يعني
دائما من صعد فد شيء يعني أدى صوتي أقول أتوكل على الله وهالبيت هو بعد هم يمهم بعد هو هذا منذور لهم. فأنا اليوم جيت شوي صوت تعبان يعني أرجو المعذرة أخاف. لا إن شاء الله ما تقصر. إن شاء الله. عندي قصيدة، هاي القصيدة طبعا من قصائد أخوي وحبيبي أبو علي ملا ثامر. أتشرف بك. الله يحفظك. من القصائد اللي حقيقة أنا حبيتها. هو قاريها بطريقة، أنت قرأتها بطريقة، نعم. وأنا هم سويتها بطريقة. ما عرفت نحدد عنها هالقصيدة. أيشان يا داحي باب خيبر، يا داحي باب خيبر بدل الباب. أقراها بطريقته كان. يا الله. يا داحي باب خيبر بدل الباب، يذكرني بضلع أمي والمصاب، بريح الدماء أمي فاطمة يا حيدر يا حيدر، 5 سنين يا أبا الحسن عمري رماني، مصاب الزهرة أمي وكسر ظهري، وحيدة أعيش بلا يا أمي شلون مدري، الفقيدها أنت ما صبرت وتقل لي صبري، شلون تصبر اللي ماتت أمها وعلى البسمار باقي أثر دمها، وأحزان السماء أمي فاطمة يا حيدر. شاركنا أبو علي. يا حيدر يا ابويا بيت احزان امي صار لي، اريدن الصبح اقصد لا وارجع بالمسيه، الله عليها لخل ايام عمري فاطمية، ونحيبي يهيئني المصاب الغاضرية، دمعتي اليوم باكر تصبح دموم، وضلع أمي يخلف ضلع مهشوم، صدور مهشمة أمي فاطمة يا حيدر. سنت وشكرا على المشاركة. سنت أبو علي. طيب الله أنفاسك. الله يحفظك. الله يحفظك ويديمك. أبدعت وكملتها بصوتك وبإدائك. الله يديمك. مجالسك تسولف لنا عنها حاليا يعني تجيك دعوة لمحمد جلاوي في بغداد في الجنوب. قبل أنت صار لك ما شاء الله من أكثر من 20 سنة تقرأ. الحمد لله. وأسأل الله لك دوام الموفقية والخدمة إن شاء الله. جميع مباشرة بعد سقوط النظام الطاغية كانت الأوضاع في العراق تختلف، كل من وإلفد مثل ما تقول تقاليده وعاداته بالمجالس وباللطم، لكن كأنما الناس سايرت ويا الطرق الحديثة من كربلاء خلينا نقول، واللي برزت مثلا خلينا نقول اللطم في البصرة وفي بغداد. نشوف الشباب بالعراق اتجهت لطريق لطم واحد. صحيح؟ صح. نظرتك عن هذا الموضوع شو تقول؟ مثل ما تطلع قبل تقرأ، هسه شلون؟ مثل من ساعة أنت قلت أنا أقرأ بالمية مرة قبل كان سريع أسرع، لكن هسه اختلف بعد. شيء أكيد. يعني هسه أقدر أقول لك شوي الشباب ثقفت. إيه ثقفت. يعني من باب يعني اجت أيام تقرأ مجالس وأنت شيء أكيد مر بهالشيء، يعني تقرأ قصايد قمة الروعة من حيث الأداء، من حيث الكلام، من حيث اللحن، لكن تحس ماكو تفاعل.
السنين اللي بين كلام بين قصيده. اللي فاتت السنين اللي فاتت. يعني تحصل 2004 و5 و6 اي كان العالم مو يعني ما اريد اقول لك مو ذواقه، لا بالعكس اكو ذواقه، بس ما عنده جرأة مثلا يقول لك الله كذا. هذين الامور شويه حبزن الرادود. نعم. ابو علي يعني هسه هاي يسمع عن بالقصيده كان اغلب ما تقريبا تدش في قلبها باللطم، يعني هسه تحتاج سريع اعتقد. هسه اكو حتى بالنزله مرات تقرا نزله كلامها راقي هو يبكي مثلا اذا بيها دمعه نزله يبكي بيها. فصار اكو يعني انتباه، دليل انه اكو وعي وانتباه. احسنت. اكو انتباه، اكو واحد يدور وراك يقول لك مو اليوم قريت هذا الموضوع شنو ليش هيك. اي اكو واحد انا ذاك يوم عندي مجلس بالاستشهاد المولى الحسن سلام الله عليه. سلام الله عليه. قريت نزله. نعم. النزله يمكن سبحان الله كانت 100 مره. بس اكو كان بيها مفرده هو باعتقاد اللي يجي سالني قال انا ما فهمت. يعني اذا منتبه يعني نزق اكو يعني هذا الشيء يبشر بخير. هذا الشيء يبشر بخير. انا بالنسبه لي اقول الوضع اختلف عن قبل للافضل بالمجالس اللي نروح لها. بعد اكو غير مكان لا ما ادري بعد، بس اللي انا جاي اروح لا والله شوف اللي يشيل ممتاز. الطرق اللي تقرا بها مثلا اذا وصلت المكان يعني يسمعون فد شيء خاص بهم في التراث خاص، تقرا اللي يريدوه هم لو انت اللي يعني هو عاده ابو المجلس اللي خابر يقول لي ملا اريد من عندك اليوم فد لون مميز. لون مميز مو كل القصائد يعني فد شيء. اي اريد فد شيء الي لان انا جمهور اعرفه الشريط ابو الهيئه ابو المكان. فسان عندي بالروايه الثالثه عندي كم دعوه اغلبها تريد من عندي كربلائي. بين الميمر حلو. اذا الكربلائي وصل يعني الناس قامت بين القصيده يعني قلت لك العالم بدات تستجيب لللطم الثقيل. يعني انا هواي قاري العفو قارئ قصائد للمرحوم حمزه الله يرحمه هي نفسها هي ولحنها. نعم. باعتبار لطم ثقيل. لطم ثقيل اكو عالم تستقبل. اي الحمد. هذا الدليل انه القصائد اللي ما بها روحيه والقصائد اللي كانت مثلا خلينا نقول ما بها كلام يعني توالم ويا عظمه اهل البيت، كيان اهل البيت، شأن اهل البيت سلام الله عليهم. اكو شعراء يكتبون خلينا نقول لو كنا في زمن مثلا قبل 50 40 سنه 60 سنه كانت الناس اغلبها مثلا اللي عايش في كربلاء او بالنجف او بغداد خلينا نقول ذني مناطق دائر مدار الائمه وتواجد المراجع والعلماء الدين وكذلك الحوزات العلميه، فيكتب بوعي ويكتب بفقاهه يعني يرجع لمرجع. لكن اكو مناطق احسن، مناطق ربما اكو ناس كانت يعني كريف او مجتمع متعلم على فد قواعد او فد اصول خاصه، تلقى الشعر يقارن بمن فد شجاع عندهم، يقارن مثلا فد بطل عندهم، فد شيء عظيم عندهم، او سامعين احنا اشكال القصائد يعني القديمه. اما هسه حاليا بدا الانفتاح يبدي والانترنت واليوتيوب وهذا كله وصل للناس بحيث بدات تستوعب القصيده والقصائد اللي مو مثمره ومؤذيه للخط الحسيني تقريبا وما بها فد نتيجه، اصلا بها اساءه من خلال كلام، من خلال لحن، من خلال عمرها قصير. احسن. هذا الدليل على انه بالخط الحسيني بالذات المنبري انه ما يصح الا الصحيح. احسنت. ما يصح الا الصحيح، لانه القصيده والصوت باعتباره امتداد لنداء الحسين الام الناصر ان ينصرنا، لنداء الحسين اني خرجت للاصلاح في امه جدي. رساله. فهذا دليل على انه ان شاء الله المنبر يوصل للناس وقاعد تستقبله الشباب، واحنا نشوف بالذات يعني الشباب بدها تتوجه للطم اكثر من المحاضرات. فصار واجب على الرادود وبما انه الشباب بدا يتمعن بالقصيده اللطم، احنا كنا قبل نتكلم عن قصيده القعده نقول هي تقدر تشرح بها للجمهور واللطم بس لطم لان يبقى ملتهي باللطم، كنا هيك نقول. اما حاليا لا، اكو مجالس ما بها قعده يقرا راس اللطم. احسنت. وتشوف باللطم الناس تسمع مثل ما قلت انت وتنتقد ويصيح الله ويجاوب، واكو ناس متربصت لك شنو خاف عندك خطا او هفوه. هذا دليل على وعي الناس. فبالمقابل لازم الرادود هنا يوصل اللي يريد الامام الحسين وثوره الامام الحسين للجمهور، ونرجع الملا محمد جلاوي وطماعين بصوتك اليوم. الله يحفظك ابو علي. طبعا قبل لا اقرا لك فد قصيده انا في اليوم من الايام قاعد الله يذكره ابو منين ملا عمار الكناني، تحياتنا ملا عمار. تحياتنا عليه. يقول انا في يوم زرت احد المراجع. نعم. فقال لي ملا اوصيك بالدمعه.
أكبر سلاح هو الدمعة. أحسن. ف... تقبل الناس يعني. أحسنت. نعم. شعراءنا خلي يكون حذر بانتقاء المفردة. نعم. وخاصة الموضوع. مرات الشعراء الله يحفظهم يروح بخيال. هي الفكرة حلوة، أنا أشوفها وأنت تشوفها حلوة، لكن إذا تنظر لأبعادها ما نقول السيء، بس أكو فد خلل بها عقائدي مرات يطلع خلل كذا، فلازم يعني شوي يكون حذر. هو أكو قصائد والله بالذات شعراء القصيدة المنبرية أكو بهم يعني. أي والله يعني هواي قصائد تمر ما يدري ما متقصد يكتبها الشاعر. اعتياد، هاي هفوة تعتبر مو غلطة يعني. واحد يكون لكن حذر. لازم يكون حذر أو يعرض قصيدته على أما أكتب دمعة صاحب مصيبة. نعم. أو أكتب عقيدة. نعم. أكتب عقائدي ولائي. نعم. إحنا بهذا الشيء هسه وقتنا هذا وقتنا خاصة محتاجين للدمعة ومحتاجين للعقائد. كلها مهمة. ما في شيء مهم. الحسين سلام الله عليه عبرة وعبرة. نعم. أحسنت. أحسنت. أقرأ لك قصيدة السيد موفق الموسى والله يحفظه. تحياتنا للسيد المبدع. تحياتنا له والله. مشتاقين والله في الصحة قصيدة والعافية. فكرتها كانت يعني حقيقة لطيفة منه أنا وأنت. نعم. كل احنا نمر على هذا يعني الموت وراك لا مفر. فاحنا بديش اللحظة شو نقول؟ احنا ما عندنا غير بس الزهراء واهل البيت. سلام الله عليك سلام يا الله فاطمة. عليك. فاقول دخيلك يا مولاتي. وين هل خلصت كل عمري ابكي وياها. الله الله. وينها الخلصت كل عمري ابكي وياها. الله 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 الله. وينها بالمجالس كنت اتعناها. ادري تعشق لون دمعة عيني القالت اشفاع للبكاء على حسيني للبكاء على حسيني. لو مسيت بحفرتي منه لي بغربتي وابقى حاير ابقى حاير. اصرخي ودمعي دمه وين امي فاطمه والها ناطير الها ناطير. خلصي الدين يا يمها ويا هلي 10 عمر. الله الله. ودومي ما بين المجالس ابكي والطم على الصدر. تهيل دومي دموع عيني اسمي بينها لو يمور. وكنت اقول الخيد ما عندي المن للقبور تصبح ذخور. ان شاء الله اقول بيتها المجلسي وسويت بيت احزاني. الله. بيتها على الخدمة من الصغر رباني وانتظرها بشدتي تجازيني. يا الله القالة تشفع للبكاء على حسيني. الله. احسنت وطيب الله انفاسك. الله يحفظك ابو ملاتي. القعدة شنو دورك في القعدة؟ باعتبار انت من اهل طويريجة للقعدة يعني لابد المجلس بقعدة. والله يعني دائما اغلب المجالس نقرا القعدة الحمد لله. المحافظات يعني خلوا المحافظات مو كلها تطلبها. اللي يحبون القعدة. ثاني قلت لك عندي دعوات من ضمنها بسلمان باك. نعم. قالوا له من نريد من عندك قعدة. حلو. ورد من عندك كربلائي. والمشهور بسلمان باك انهم ما يطلبون يعني ما يسمعون القعدة كان دليل على انه وصل. ايه المشروع وصل الحمد لله. الحسين الاصيل وصل الحمد لله والشكر. والشور يعني الشور
انا اقرا بس بطريقتي، مهم. مثل ما انت تقرا بطريقتك، إيه صحيح. مثل ما ملا فلان يقرا بطريقته. نعم. يعني هوايه اكو طرق للشور. يعني مرات شبابنا في الوقت تقرا الله بطوريج؟ يحفظهم كل مكان، كربلاء؟ كل مكان يمكن مكان. مهم. شبابنا الله يحفظهم يقول اشوف روحي مرات انا بالشور ابكي. صح. الشعور بالذات اذا حزين. ايه يعني تقرا لطم ثقيل، مقدمه، قصيده، نزله، نعم. من تشوف تنزل بالشور شوفها اختلف الوضع. حافظ شيء للشعور؟ يعني عند قصيده السيد علي موسى والله يحفظه، عندنا اعتقد 3 دقائق نسمع لنا شعور دقيقه وراها. ما ادري بس خلي نشوف القصيده جايبها او لا. اي جايبها ان شاء الله. يا زهراء. وياك ما ادور ثمن، شل بثمن ما بيدميع، رايد لي دمعة يا ام حسن، بالمجلس ابكي ويا الضلع، بالمجلس ابكي على الضلع. وياك ما ادور ثمن، شل بثمن ما بيدميع، رايد لي دمعة يا ام حسن، بالمجلس ابكي على الضلع. يا فاطمة يا فاطمة يا فاطمة، خلينا ذوبا بالعزا، واشبع بكي واشبع قهر، انطيني دمعة بمجلسك، كون الدمع مثل المطر. يا فاطمة يا فاطمة يا فاطمة. احسنتوا طيب الله انفاسك. هذا الشعور الحمد لله والشكر هو هم دخل بمعترك بالبدايه واشكال صار بالشور، والحمد لله والشكر. يعني الخط الحسيني احنا مأمنين من عنده، وان يكون واجب علينا انه ننصح، مو نجيب بوجه يعني عبوس ونحارب الشباب والاصوات الجديده. يجب ان نحتضنهم، وبنفس الوقت نحاول ان ننصح بطريقه جميله واخويه وطريقه حسينيه، لترك الاشياء التي تحمل الشبهات او الهفوات، حتى يصير ان شاء الله القصيده ان شاء الله بالطريق الصحيح ان شاء الله، مثل ما حصلت عندنا اشكال. وان شاء الله بحق فاطمه الزهراء نتقبل من عندنا هذا القليل ان شاء الله. نسمع منك ملا اخير شي يريد ابو ذي. ابو ذي ان شاء الله. اقول يجد ما اللي يشوف دموع ما صدق، اللي يشوف دموع ما صدق، يجد ما واحس ويا الدمع على الخيط، يجد الدرب النهر عينني، يجد ماي مولاة زينب تقول شمري حد كفيل، وهاي هي شمري حد كفيل، وهاي هي. يا بيت اريد اقعد ونوحا بيك، انا هم ترى يعني دعاكم. اريد اقعد ونوحا بيك يا بيت علن عصرته وخلف الباب، والله يا بيت عليك تنوح يم الحسن، يا بيت أظنها اللي نسبت بالغاضرية، يا أظنها اللي نسبت بالغاضرية. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها، عجل لوليك الفرج يا الله. تقبل منا هذا القليل بحق فاطمة. أنا وأنتم
نشكر ضيف هذه الحلقة خادم الحسين ملا محمد جلاوي خادم أبو زنوبة، شرفتنا هذه خادم الليلة الشرف والله. ونورتنا، وأدام الله صوتك وخدمتك إن شاء الله في سجل الزهراء إن شاء الله بحق محمد وآل محمد. تحياتنا لك يا حبيبي. أبو علي، إلي الشرف والله. الله يديمك ويحفظك. وكذلك أنا وأنتم والضيف نشكر كادر برنامج أصول الرثاء، المخرج، الإضاءة، أستاذ حيدر الكابي، علي الخالدي والمازن والجميع إن شاء الله بحق الزهراء، نسأل الله لهم القبول. وكذلك تقبلوا تحياتي أنا ثامر العارضي، وأنا وأنتم جميعا نختم بدعاء الفرج لمولانا صاحب العصر والزمان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنوا أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا، وهب لنا يا كريم رأفته ورحمته ودعاءه وخيره ما ننال به سعة من رحمتك وفضلا من عندك يا كريم. إلى اللقاء، انتظرونا في حلقات قادمة وبرنامج أصول الرثاء. تقبلوا تحياتي ثامر العارضي. ما قيمتي إن لم أكن لك خادما وأكون في الدارين تحت لواك أنت الحسين. أنت الحسين وكل من فوق الثرى أعماله مقرونة برضاك.